النهاردة هنتكلم عن عشبة من الأعشاب المهمة قوي قوي. تاخد مساحة أكتر من حياتنا وتدخل في الأكل والشرب. ليه؟ هنقول يلا بينا نتكلم. العشبة دي هي إكليل الجبل أو روزماري أو حصل بين. بنستخدمها في الطبخ، بنتبل بيها لحمة، فراخ، سمك. كمان ممكن نحطها على الشاي، ممكن نحطها في الشوربة، ممكن ندخلها في البرامات اللي بنعملها تورلي مجموعة خضار. بيستخدم كمان كمادة حافظة لأنه مضاد أكسدة فعال. بيستخدموها في مستحضرات التجميل للبشرة والشعر. لو استخدمناها على هيئة زيت روزماري بيقلل من سقوط الشعر وبيعزز نمو الشعر لما بيتحط على فروة الراس على طول. روزماري بتتمتع بخصائص مذهلة لأنها بتحتوي على روزمارينيك أسيد. ده أحد المغذيات النباتية اللي بتتمتع بفوائد رائعة. فوائد الروزماري الطبية: في حالات الصرع بيخفف من الألم، في حالات العقم والقلق. له دور فعال جدا في التخفيف من هرمون الكورتيزول، وطبعا دي حاجة عظيمة. بيخفف من الإمساك، ألم العضلات. كمان بيفيد قوي الناس اللي عندهم مرض السكر. أثبتت الدراسات إنه له قدرة على تعزيز حساسية الأنسولين، بيساعد على خسارة الوزن، ده لدوره في التخفيف من الأنسولين. مضاد التهاب فعال جدا وعامل حماية للأعصاب. الناس اللي عندها مقاومة أنسولين، العشبة دي في الأكل بشكل منتظم بتفيد جدا لقدرتها على زيادة حساسية الأنسولين ودورها في الحالة دي. روزماري بيحسن المود. ليه بقى؟ ريحته بتأثر على مناطق معينة في الدماغ، بتخفف التوتر والقلق وبتدي شعور بالريلاكسيشن، الاسترخاء. طيب هنستعمله ازاي؟ زي ما قلنا هنحطه في الشاي او هنغلي كوباية مية ونحطه شوية 10 دقايق ونشربه، لانه طبعا فيه زيوت طيارة. ممكن نستعمله مجفف طبعا، سواء كان فريش او مجفف هو له نفس الفوائد. ممكن وهو مجفف نطحنه ونستعمله كنوع من انواع البهارات والتوابل في الاكل، وفي تتبيل لحمة، فراخ، سمك، خضار، اي حاجة احنا عايزينها. اتمنى اكون قدمت معلومة مفيدة، واتمنى كمان انكم تجربوا وتستفيدوا من كنوز ربنا في الارض. اشوفكم على خير.